السلام عليكم لا جونيس، كي راكم دايرين؟ صافا تري بيان الحمد لله. اليوم غادي نبدو افيك لي فونكسيون. قبل ما نبدو لي فونكسيون غادي نديرو ان بروغرام باش نبينو البرانسيب تاع لي فونكسيون. سي بون. هاد البروغرام اش يدير؟ غادي يحسب لنا اس ايكال ا فاكتوريال سور بي فاكتوريال فوا سي فاكتوريال. سي بون. نبدو ديريكتومون. عندنا ا بي et C de type entier. Maintenant S de type float. La première étape, c'est la lecture des variables. Non? Donner les valeurs de A, B et C. Scan F, A, B, C, A, B, C. C'est bon, comme maintenant la lecture. A factoriel chez vous. 1 fois 2 fois 3 fois حتى ل A. C'est bon, 1, 2, 3. باش نديرو كاع هاد لي فالور لقنا une variable. Les variables. La variable غادي نسميها i. باش هاد la variable تدي كاع les valeurs de 1 jusqu'à automatiquement لقنا la boucle for la première valeur 1 i inférieur ou égal à a i plus plus. C'est bon. La valeur factorielle de a غادي نسميها fact a. La première valeur تاعها شحال؟ 1. هنا على درت 1 على درت 1. كيستيون 1 هادي جاوبونا عليها باش نعرف اسكو راكم كاتبين ولا لا. سي بون. حنا فاكت على درنا 1 دونك فاكت غادي يكون 1 من بعد غادي يولي 1 فوا 2 من بعد لا فالور كي تولي فوا 3 من بعد لا فالور هادي. دونك فاكت توجور غادي نديرو فاكت A égale fact A fois I. C'est bon. حسبنا factoriel de A. Donc je vais نحسبو factoriel de B. B B B B. كملنا مع factoriel de B. Donc نروحو مع factoriel de C. C C C C. C'est bon. حسبنا factoriel de A, factoriel de B et factoriel de C. Donc نجمو نديرو l'opération fact A divisé par fact B fois fact C. كملنا l'opération. بعد شا نديرو printf s égale automatiquement pourcentage f s. c'est bon. هنا غيدير anti slash n باش ملي نكمل l'opération ندير نقص السطر. نسيو نديرو l'exécution. le dossier تاعنا هو c file ls. ها هو البروغرام تاعنا سموه fonction.c. راني سو Linux باش ندير l'exécution d'un programme en C. لقنا le compilateur GCC. نكتبو le nom تاع le fichier تاعنا .c ونعطوه le nom تاع output. par exemple هذا الاوتبوت غادي نسميها ثاني fonction exécuter كاين des erreurs undefined reference to main. سي بون. نسيت حاجة نقدر نسوغاردي نعاود compiler main expected before return. خصنا هنا return قالك avant return كاين خص point virgule.
sauvegarde, compiler, c'est bon, ça marche. باش نديرو l'exécution point slash ونكتبو le nom تاع le fichier en sortie fonction. Donner les valeurs de A, B et C. 2 A2 B2 A2 sur 2 fois 2, donc automatiquement شحال تعطينا 0,5. شحال عطاتنا S 0,0. علاه باسكو هنا fact A entier, fact B entier et fact C entier, donc l'opération automatiquement غادي تكون entier. حنا شنو قلنا نديرو conversion. C'est bon, نديرو conversion. هذا le type غادي نردوه réel, donc automatiquement S غادي تديب le type réel. نديرو l'exécution compiler 2 et 2 entrée 0. Non, ça marche pas. Float fact A. CTRL S. قلنا الاولى نديرو كومبيلي عاد باش نروحو ليكزيكسيون. 2 et 2 S égale 0,5. c'est bon, le programme راه يتمشى. c'est bon, هذا البروغرام كيبان لكم نورمال، راكم سير بلي يبان لكم نورمال. باغ اكزومبل انا عندي A B C، حسبت الفاكتوريال تاع A والبي والسي. كون يكون عندك A B C D E F، سما هذه لوبيراسيون ديها الاولى الزوجه الثالثه الرابعه. باغ اكزومبل عندك 100 فاريابل، هذه 3 لين غيديرهم 100 فوا. عندك 1 مليون دو فاريابل، هذه ديرها. دونك هذه مولاتش انفورماتيك، مولاتش بروغراماسيون، ولات ادب ولا تاريخ جغرافيا ولا ما على باليش شنو. دونك حنا اش غادي نديرو، هادو لي انستركسيون اللي راهم يتعاودوا، هادي وهادي وهادي راهم يتعاودوا. اش غادي نديروهم، غادي نديرهم دون ان بلوك. صافي، هذا لو بلوك غادي نسميه فاكت. كول هادي فا اف فاكت غادي نسميها A pour i allant de 1 jusqu'à n. par exemple هادي فاكتوريال غادي تحسب فاكتوريال دو n. هنايا f est égal f fois i. c'est bon. سما في لا فونكسيون تاعنا ou bien le programme principal هنا كي غيتولي غنديرو غير لابيل تاع لا فونكسيون باش تحسب لنا فاكتوريال. هنايا فاكتوريال باش نحسبو فاكتوريال دو بي، وهنايا فاكتوريال باش نحسبو فاكتوريال دو سي. سي بون. سما هنا لا فونكسيون غيتحسب لنا فاكتوريال، ومن بعد لقلها تدي اون فالور. باغ اكزومبل هاد لا فونكسيون خدمت افيك اف و اي و الان، وينها لا فالور اللي غيتخدم بها اللي غيتديها. باغ اكزومبل هنا عندي 3 فالور صح، بصح هاد لا فونكسيون مسكينه ما تعرفش الا غيتدي لا فالور تاع الاف ولا تاع الاي ولا تاع الان. باغ اكزومبل في هاد لو كا ولا كان عندي 100 فاريابل، هاد لا فونكسيون مسكينه ما تعرفش وينها لا فاريابل اللي فيها فاكتوريال. حنا شنو نقولها لا فونكسيون مي تكملي غادي تلقي الفاكتوريال في اف. هي اش دير return f. صافي، مين دير return f سيتادير لا فونكسيون فاكت غادي تدي لا فالور دو اف. لا فالور دو اف هي اللي فيها فاكتوريال. سي بون. باش نحسبو اس غادي نديرو فاكت، نديرو لابيل تاع لا فونكسيون، نجيو هنايا بوغ اي الون دو 1 جوسكا ان نحسبو الفاكتوريال، وهنا نورمالمون نحسبو فاكتوريال دو ا. بعد نعاود ندير لابيل نديرو فاكتوريال تاع من دو ان، وهي نورمالمون نديرو فاكتوريال دو بي. بعد نديرو لابيل باش ندير نحسبو فاكتوريال من بعد فاكتوريال دو ان. دونك هنا كاين مشكله، هنا لا فونكسيون فاكت مسكينه، هنا لا فونكسيون ما على بالهاش اذا تحسب فاكتوريال تاع ا ولا تاع البي ولا تاع السي. حنا اش نديرو، نزيدو لها اون انفورماسيون اديسيونيل. من نبغيو نحسبو فاكتوريال دو ا نعطوها البارامتر ا، من بغينا نحسبو فاكتوريال دو بي نعطوها البي، من بغينا نحسبو فاكتوريال دو سي نديرو سي، وهنا نديرو انت ان. سي بون. هذا
الفاريابل اكزيستي سموه l'argument d'une fonction. C'est bon باش فونكسيون تحسب فاكتوريال دو ان لاخر تمد لها ان كون ما تمدلهاش ان هي ما تعرفش تسمى هنا فاكتوريال غنديرو لابيل ان هنا شا غيدي لا فالور دو ا تسمى بوغ اي الون دو ان جوسكا ا فاكتوريال دو بي ان شا غادي يدي البي دونك بوغ اي الون دو ان جوسكا بي فاكتوريال دو سي بوغ ان جوسكا سي تحسب لنا فاكتوريال هنا return f donc la fonction fact غيتدي f donc automatiquement لاق هذه fonction factorielle لاق يكون عندها le même type تاع f donc شنو هو int سي بون نروحو نفيريفو البروغرام تاعنا الى يخدم compiler. C'est bon. Exécuter. 2, 2 et 2. Maintenant 0,5. C'est bon. Programme راح يخدم نيشان. سي بون شفنا مع الاولى كانوا عندنا دي انستركسيون تروا لين اللي يتعاودوش على خطره شاك فوا نحسب فاكتوريال لاق هادو لي تروا لين يتعاودوا حنا اش درناهم دون ان بلوك هذا البلوك سموه اون فونكسيون من بعد اشاك فوا بغيت نحسب فاكتوريال ندير جوست لابيل دونك بقات اون سول كيسيون نقدركم تجاوبونا عليها علاه درنا اف ايغال ا 1 جيسبر لا فيديو هذه عجبتكم وضبطوا لو برينسيپ لو prochain vidéo غادي نبدو في لا سوليسيون تاع ليكزارسيس 1 تاع لي فونكسيون ان شاء الله. تهلاو في رواحكم لي زامي اي السلام عليكم.